من بلادكم الى ان يرث الله ومن عليها. صعيب باش تحيد البوليزاريو. دابا عايشين على ظهر الميزانية الجزائريه. Good morning. قال لك عندهم الفلوس، قال لك عندهم الفلوس. اويلي الفلوس اللي عندهم بغيتها لعدياننا. اويلي الفلوس، هنا فلوس. راه التبون خاد الفلوس كامله. لا سمعتوا شحال عنده، في شحال عنده اكثر من وزير دي اخنوش. هذا prime minister. اوباما عنده 3000 دولار ولا 4000 خاد لمدة 4 سنوات و3 سنين ولا سنتين من بعد تنحيه عن الرئاسه، ومن بعد قالوا ليه goodbye، قالوا لي الله يعاونك، ما تسال ولا شيء. ايوا هذا هو الدنيا. الدنيا يجاوبني اخويا الدري الجزائري، علاش قتلتوا بوضياف وقتلتوا الناس في الجزائر؟ علاش؟ لماذا؟ هما ما غيجاوبوكش، ديما غيلعبوا لك يا على الدين يا على هذا التعاون الاسرائيلي المغربي والامريكي، ولا غيهضروا لك على سميتك، سميتي كوهن، انت يهودي، صافي. هادو هما الحوايج اللي غيلعبوا عليها. ولكن باش يجاوبك جزائري حر يقول لك نعم حنا درناها على السبب الرئيسي، حيت مهم، حيت هو ما غيقولش لي بومدين راحة عند الاسد عندما فشل مع الحوار مع فرنسا لاكمال البرنامج النووي. حيت فرنسا اش قالت لي؟ قالت لي شوف ابو مدين، احنا درنا ال nucléaire ولكن ما نقدروش نكملوا البرنامج. قال لي علاش؟ قالت لي راه الامم المتحدة ساقوا الخبار، راه ما يمكنش لينا نديروا شي حاجه، صافي. قال لهم لا انا غنكمل، صافي. هما قلبوا عليه. عرفت اش دار؟ مشى لسوريا باش سوريا تهضر مع روسيا. روسيا قالت لي مرحبا الله يا ودي، قالت لي ولكن غتجيب الرئيس ديال كوبا تجيبو عندك. علاش؟ باش تقول لهم راه حنا ولينا اشتراكيين. بقى كيفكر مسكين، قال لك ها دارها، ها دارها. او فرنسا طلع عليها واحد جنون، عارف فرنسا لا طلقت الشعر. اناري اناري، قالت لي واخا لدين امك. وصات عليه خالد النجار، راه الكتاب ديال خالد النجار هي مذكرات خالد النجار، قالها صافي. مشى للعراق باش يجمع الفلوس من القذافي ومن العراق. غير مشى جاب بدقته لقاو فيه. قالوا لي فرنسا راه فك هذاك النبوله، يعني ال prostate cancer. هو مشى لروسيا، بقاو يقلبوا، قالوا لي لا كاين تسمم اشعاعي ديال واحد السم سميتو thélium. Thélium هي TELEM. انيسه بن مدين هي كتقول هذه الحقيقه، والعالم كله كيعرف بانه هذا هو اللي وقع البومدين، يعني قتاله. اما العشريه السوداء خويا، الا شفتي واحد الصور نحلف لك بربي العالي العظيم حتى تبكي. انا شفتهم البارح ولا شفت الملف ديال الضحايا، والله العظيم يا خويا تصور طفل عنده 3 سنوات قتل، دري جزائري مكفن مع باباه وماماه في المخيم. اطفال ضربوا بالرصاص، اطفال اغتصبوا، وحده اغتصبوها وحيدوا لها الجهاز التناسلي ديالها. وشوف الاجرام، من كتقول لهم هذا الشيء راه وقع، كيقول لك لا راه وقع شحال هادي. الاخرى راه لا دار لك هاد القضيه، يعني غدا غيضربك بال biologie، غيدير لك بحال يلوح عليك بحال الهواء ديال ال biologie ويقتلك. لا لا لا، حنا بغينا التعويض من فرنسا على الضحايا ديال المغرب. راه ماشي حنا اللي دعيناهم بوحدنا. ها انت احسب معايا، مالي، دولة مالي هذه دولة مستقلة جنوب موريتانيا والمغرب والجزائر، دولة بوركينا فاسو، دولة السنغال، تونس، ليبيا، وهاد الدول كاع كذبوا. موريتانيا غلبوا عليها، ولكن موريتانيا حتى هي باغا حقها. واش ما نقدرش انا نقول لفرنسا اعطيني حقي؟ راه درتي عندي les tests ديال ال nucléaire، ولا حنا خايفين منهم حيت غيقولوا لينا وراه نتوما جبتونا، نتوما اللي بغيتو، نتوما جبتونا باش ديروا قنبلة نووية وتفضح القضيه. راه فرنسا حمات راسها. انا راه ما نلومش الجزائر لما بغاوش يهضروا مع فرنسا. فرنسا راه تدوي معاه تقول لك واخا ما كاين حتى مشكل. ها انت لاله فاطمة بن ابراهيم، ها انت واحد الورقة سيناها بومدين، ها انت الحكومة ديالك الداخلية سيناتها، ها انت وزارة الفلاحة سيناتها. الشيا قالت لك ما قدرتش انا، هادشي صعيب ومتشعب. دابا هما خايفين ان فرنسا يبقاو يحكوا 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 على فرنسا، تتقول لهم سيدي المغرب، تونس، والجزائر، وليبيا. عرفتي الجزائر اش بغات دير لكم؟ اقول لها شنو هو؟ وانت راه بغات دير لكم قنابل نوويه، بغات تولي عندها 15 قنبلة ولا 20. واش هذه تسطاتو؟ واش ديري بهاد القنابل الصقعه؟ الجزائر المسطي الصقعه، اشكون اللي قرب لك؟ لا بغيت نفرتك المغرب وبغيت انا اللي نحكم. في من؟ هذوك الاراضي راه ديالي وديال جدودي، ياك حبي ياك حبي ياك، هذوك ديولك. صافي نجريو حنا على المغاربة ونخلوك تيا. لا لا بغيتهم. علاش بغيتيهم؟ باش دير الخدمة ديالها، تدخل الفلوس الدولة العميقة. هادو ماشي اللي باغيين. والشعب المغربي يقود ماشي مشكل، نقتلوا باباه كما درنا في العشريه السوداء، اللي دوا ياكل الدواء ياك. ودابا راه ولاو عندنا حنا مجرمين، ماشي دولة هادي راه دولة بنت القحبه. واسمح لي الا قلتها في ال live ديالك، هادي راه دولة مجرمه هادي. اللهم يكون مع اليهود ولا نكون مع هاد ولاد الحرام، غارقين النية. هادي نقولها بالصحراويه، هادي غارقين النية، نيتهم غارقة. ما تطيحش ليهم على ال plan، ما تطيحش ليهم على البطونه ياك ولد الحرام. باغي تاخذ القنبلة النووية، علاش؟ قول لي علاش، علاش، قول لي علاش ما يقدروش. نحلف لك بالله العظيم يا خويا الشريف المغربي، سول اي جزائري قول لي علاش بغيتي تمتلكوا القنابل النووية، والله ما يجاوبك. لا جاوبك نهبط من التيك توك. ها هو عندك، انا راه درت لك add، عيط ليا قول لي سيدي كوهان ولا سي كوهان، ها انت اسمع راه قالوا لي، وهذيك الساعة نقول لكم السلام عليكم. الا مشات l'Algérie دوات، راه غاديين يصدموهم فرنسا، وغتصدم العالم كامل، غيتصدم في الجزائر. انت شارك الصوت. السلام عليكم الاخ. السلام اختي، بخير؟ لاباس كدير خويا غاية؟ لاباس الحمد لله. ايوا راك مع هاد جيران السوء، مع جيران السوء، الله يعطيهم مصيبة، الله يعطيهم مساحة من الارض، الكره الارضية. إيه امين يا رب. ما بغاوش كاع يتسقدوا، ما بغاوش الناس تزيد القدام وما يزيدوا اللور، يقابلوا بعدا غير بلادهم اللي الناس كتموت بالجوع وبالشر. واحد بينو في واحد الفيديو عند الجندي، تعرف مسكين هكا ما يونسو ميت والوسخ والزبل في دارو، عاد تاجر ما دخل يطيب له ولا يعطيه ياكل ولا يغسل له ولا يدوش له ولا يعيط له الطبيب، والو ما فيهمش الشفقة النفقة. الله يستر يا ربي يا ربي على الناس. هذا كان في المغرب ما يبانش هكاك، يجيو غير الجيران ويطيبوا له ويصبنوا له، تجي الاخت تجي الام تجي الجاره تجي وتصاوب له داكشي، ما عنده اللي يخدم له داكشي ويصاوب له داكشي. ولكن مسكين الجندي داير عليه فيديو موريه لهم، قال له.